شو اسمك؟ سجاد. سجاد. ابوك شو اسمه؟ عمار. هذا ابوك. ايه. هذا اخوك كبير. تعال، شو اسمك انت؟ كرار. كرار. كل سنة تخدمون هنا؟ ايه. سنة تخدمون، ليش تخدمون؟ لابو عبد الله. عبدي. نعم. ان شاء الله كم الخدمة نروح للزيارة ان شاء الله. تعرف عن ابو عبد الله؟ ابو عبد الله يعطيني مرادي وكل امنيتي اطلبها اسويها لي. نجاح؟ ها؟ نجاح تنجح؟ ايه انا ناجح. زين، تعال ايش طلبت الخدمة؟ طلبت امنية هيك. شنو امنية؟ شو لا نطلع مشاية. رحت زاير ولا ما رحت؟ اي راح. لا راحت هاي السنة رحت. رحنا هاي السنة ان شاء الله. راح نروح. ان شاء الله بعد ما تكملون الخدمة تروحون. ان شاء الله مشاية ان شاء الله ان شاء الله.